يا جماعه النهارده طبعا انا ومامتي قررنا ان احنا نعمل ترند الالوان. هنبدا من الشمال لليمين. تمام يلا بينا. اول لون هنبدا بقول لكم هنبدا من اليمين. ازرق ازرق. ثانيه انا جايبه حاجه صغيره. 3 2 1 حلو برضه مش وحش. يلا بطلي. ثانك يو. هتاكلوا، انا عارفه ان هتاكلوا مني على فكره، مش هتسيبوني. طبعا اكيد هتاكل مني انا عارفه. ولا بشوفه اصلا والله ولا بشوفه. يلا بينا. اخضر. يلا 3 2 1. ايه ده؟ شيبسي على فكره بتجيب الحاجات اللي بتحبها. لا والله بتحبه ده شيبسي بالشطه ولا ممكن ولا شفت ولا اعرفه، ما اعرفوش. اوكي ثانك يو. يلا احمر. احمر احمر. ايه ده؟ احمر ده إيه ده؟ احمر ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ ايه ده؟ على فكرة دي احمر على بينك على فكرة. على فكرة بص بتغش على فكرة. بص ده صغير ازاي وده كبير ازاي. ده غش على فكرة. بكام ده؟ بكام؟ بفلوس. بكام؟ على فكرة الترند ما خلاص، لسه في الوان تانية احنا ما شفناهاش. هتشوفوها في الفيديو التاني وفي فيديو تالت كمان هتشوفوه. لو النبي انا متشوقة عايزة اعرف هي جايبة لي ايه. شكلها ضحك عليا. شكلها ضحك عليا. استنونا. باي.